دلوقتي انا عامل زي زرجينه كده، بدل ما انا ادق على البلي انا عامل زرجينه. انا كل ما هربط كل ما ظرف البلي يخش. كل ما بربط كل ما ظرف يخش بلا يخش في النهاية، نهاية المشوار بتاعه. ده كمان تغريطة. واحدة كده خلاص. نفك بقى، نصور من ورا كده. نصور نعمل ايه من ورا. خد يا جيمي. نعم. امسك الحل. معلش. المفتاح الفرنساوي ده. استغليت الزرجينة وعملت بيها الايه زي شداد كده. وهنا اهو البلية دخلت جوه خالص. دخلت جوه خالص، ولا دق ولا بتاع. السلام عليكم.